يوم الجمعة بدأ عمر ومن إليه كأبي بكر وأبي عبيدة وأشباههم وأضرابهم يخلقون جو التمرد على قرار رسول الله صلى الله عليه وآله بتعيين أسامة أميرا للجيش، فخطب بهم النبي صلى الله عليه وآله خطبة بليغة يوم السبت في اليوم التالي، ورد عليهم وأكد قراره ومضمونه أن المعيار في الإسلام هو للكفاءة لا للسن. في يوم الأحد، اليوم الذي سبق استشهاد النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، قاموا بتسميم رسول الله صلى الله عليه وآله وسقيه سما، وهذا ما سنتناوله إن شاء الله بشيء من التفصيل. استغل أعداء رسول الله صلى الله عليه وآله والمنافقون حالة مرض رسول الله ومعاناته من الحمى، استغلوا هذا الأمر وقاموا بسقيه سما، وإثر ذلك الذي وقع في يوم الأحد تدهورت الحالة الصحية للنبي الأكرم صلى الله عليه وآله إلى اليوم التالي الذي هو يوم الاثنين، وكان من شدة هذا التدهور لا يستطيع النهوض لإمامة الناس في الصلاة. في الأيام السابقة قبل أن يتجرع هذا السم، النبي رغم ما كان به من الحمى والصداع كان يقوم بوظيفته في إمامة المصلين في المسجد النبوي الشريف، لكن بمجرد ما تم سقيه هذا السم فإنه قد تدهورت صحته كثيرا ولم يكن يستطيع النهوض إطلاقا. وفي نفس هذا اليوم وقعت محاولة من قبل الانقلابيين لجعل أبي بكر يصلي بالناس، حيث استغلوا عدم قيام رسول الله صلى الله عليه وآله، وادعوا أن النبي عينه لإمامة الصلاة. وكانت هذه وهي إلى اليوم الحجة الكبرى لأهل الخلاف في أن أبا بكر كان المشار إليه بالخلافة، ووضعوا حديثا على لسان وصي رسول الله أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام مضمونه أننا ارتضينا أبا بكر لدنيانا أي الخلافة إذ ارتضاه رسول الله لديننا أي الصلاة، وهذا حديث مكذوب. رسول الله في هذا اليوم أحبط هذه المحاولة، إذ تمالك نفسه وذهب إلى المحراب وعزل أبا بكر عن الإمامة، عن إمامة المصلين في الصلاة، وكان يتهادى أي يتكئ في مشيه، إذ لم يكن بأبي هو وأمي قادرا على المشي، كان يتهادى بين رجلين هما علي بن أبي طالب عليهما السلام والفضل بن العباس. في نفس ذلك اليوم يوم الاثنين
ذلك اليوم الكئيب استشهد النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم والتحق بالرفيق الأعلى. هذا هو التسلسل الذي نعرضه لهذه الأحداث، والتي ينبغي أن نتوقف عندها بشيء من التفصيل والتحليل.